سلام زوينات، اجي تشوفوا معايا التقضيه اللي جبت. يا اختي خرجت نجيب غير ورقة ديال الطاكوس، شوفوا فين صدقنا. اجي نخليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. الا كنتو اول مرة كتدخلوا للقناة ما تنساوش انكم تشتركوا عندي وخليوا لي شي تعليق زوين و like الفيديو، فرجه ممتعة، كل حاجة وثمنها كيف ديما. ايوا في التلفازه كيقولوا بان ما نقصوا ما تنقصوا، ولكن اكيد الحوايج بقاو كيف ما هما. بالنسبة للزيت، الزيت ليسور كيدير 480، هذا هلا كيدير 460، يعني الدرهم اللي بيناتهم الفرق فقط. يعني هاد القرعة فيها 2 ايترو ب يعني 46 درهم ياك. بالنسبة لل papier toilette داير 120، ايوا جيربي 30، حليب 80. بالنسبة لديك ورقة ديال الطاكوس كما قلت لكم جبت عند مول 5 درهم، كل بلاستيكه كتلقاو فيها 3 ب5 درهم، جبنا 3 يعني 15 درهم. هذيك ديال البودره ديال الثوم عجباتني، déjà كانت عندي وتقاضات ليا وجبتها تاني. بالنسبة للخل لقيتو عند مول 5 دراهم ب10 درهم، يعني فيها ديك وحده كبيرة وحده صغيرة. وديك الصوص ديال الشكلاط 260، الشكلاط ديك ال vermicelle الاسود 220. بالنسبة للبوله جبت عند مول 5 دراهم ب5 دراهم. هاد الخمارات ديال الحلويات ب5 دراهم، والخرقوم واقيلا ما عرفتش صراحة ما عقلتش شحال. الكولا جبتها من عند مول 5 دراهم حتى هي ب5 دراهم. La Vache qui rit، بالنسبة La Vache qui rit فيه سميتو 16 حبه واقيلا 300 وشي حاجة. بالنسبة للكنور جبتها يعني من مول 5 دراهم، كيكون فيها ديك 8 ب5 دراهم. وهذا ملونات ديال الحلوة، جبت ديال النكهة ديال الحامض وديال البرتقال، جبت 5 5 عند مول هذوك اللوازم ديال هذوك اللي كيبيعوا اللوازم ديال الحلويات، وهذوك كاوكاو وسميتو والمشطات عند مول 5 دراهم واقيلا 5 دراهم ما عرفتش. المهم جمعت كلشي. وهاد التبيصيلات لقيتهم عند مول 5 دراهم، 5 دراهم الوحدة، جبت منهم 3 عجبوني. وهاد الشبكة حتى هي 10 دراهم عند مول 5 دراهم عجباتني يعني زوينة، عجباتني وخديتها. شوفوا كيفاش كتعمل، يعني تقدر تجمعيها وتقدري تطويها. ومول فيكس سميتو فيه 30 حبه. ايوا بعض المرات كيديروا فيه 30، بعض المرات 26، كل مرة كيخربقوا علينا. والمشكلة كيبقى بنفس الثمن اللي هي 55 درهم. بالنسبة للحلوه غير شافتها بنتي بغاتها عند مول الحلوة، جبنا منها غير نص كيلو واقيلا 15 درهم على ما اظن. وهنايا شوية ديال السقاطه اللي هي ضرورية كل نهار، واخا كنجيبوها من الحانوت ملي كتخرجي كتجيبي شي حاجة اخرى. ايوا بالنسبة لسميتو وقرعه الماء ضرورية، هادي غير لولدي. عندي قرعه ديال 5 ايترو قربت تسالي صافي، جبت غير هذا، جبت غير ايترو وواحد سميتو ربطه ديال النعناع وديال القزبور، كيعجبني النعناع واخا البرد. وهنايا نص كيلو ديال الكرعين، شكون كيعجبو الكرعين؟